افهم منك ان انت عايزه تقولي لي ايه دلوقتي؟ في يا صلاح، واحنا هنتكلم كتير ولا ايه؟ كلامي مفهوم وانت عارف كل حاجه. اظن يا صلاح انت فاكر ان كان في الاتفاق السجير عليك. لا يا خالتي، ما كانش الاتفاق فيه سجاد خالص. احنا متفقين من الاول ان السجاد عليكم. واسالوا امي كمان. لا يا صلاح، مش عشان امك تبقى اختي فانت هتستهون بالاتفاقات. استهون بالاتفاقات ايه؟ انتوا اللي كل شويه بتغيروا الاتفاق معايا. عامه يا صلاح، هو ده اللي عندنا يا ابن اختي، ولو عاوز حاجتك خدها. خلي بالك يا خالتي، انت اي مشكله بتحصل بيني وبينكم بتقولي لي لو عاوز حاجتك خدها. امال عايزني اقول لك ايه يا صلاح؟ انا بريحك على جميع الجهات اهو. وانت رايك ايه يا علا؟ رايي ايه يا صلاح؟ والله انا مصدومه، يعني انت مستخسر فيا السجاد؟ هو ايه اللي مستخسر فيك؟ ما انت عارفه الظروف قوي. عامه يا صلاح، ماما بتقولك الصح، المفروض انت تجيب لي برضه. انتوا شايفين كده يعني؟ اه يا حبيبي، ولو مش عاجبك يا صلاح براحتك، خد حاجتك يا حبيبي، ولما تبقى جاهز ابقى تعال. لا ولا اي حاجه يا خالتي، ولا جاهز ولا غير جاهز. يلا سلام عليكم. الحق يا ماما، ده شكله زعل. بقولك ايه، ولا زعل ولا ما زعلش، كده احسن برضه من اولها. هو في ايه؟ انا مانيش فاهمه، يعني مخليني الخفيفه عليهم وتقيله علينا. لا، هم مش عارفين بيتعاملوا مع مين، ده انا مصحصحها لهم قوي. وعليكم السلام يا صلاح. ايه مالك يا حبيبي متغير ليه كده؟ والله يا ماما انا زهقت قوي من اختك دي. مش عارف اعمل ايه معاهم يا امي. كل شويه بيرجعوا في الاتفاق وبيحملونا حاجات مش قادر عليها فوق طاقتي. وانا بصراحه مانيش مستحمل، وكل ما يحصل حاجه تقول لي خد حاجتك وامشي. لو ما نفذتش طلباتها والله لو كنت خطبت واحده غريبه ما كان هيعملوا معايا الاعمال دي. انا قلت لك يا صلاح من الاول وحذرتك، قلت لك اختي غيري، طبعها غير طبعي، طبعها صعب، وانت ما سمعتش الكلام. قلت لي انا بحب علا وهستحمل، وانا ما رضيتش اقف قدام. بس انا قايله لك قبل كده ان هم طبعهم صعب، وصعب قوي كمان، ومن النوع اللي طلباتهم ما بتخلصش يا صلاح، زنانين قوي. فانت يا حبيبي لو عاوزها وتقدر تسد كمل الموضوع، لو مش هتقدر انت حر يا صلاح. انا في الاول وفي الاخر مش هيهمنا الا مصلحتك يا صلاح. خلاص يا ماما، انت تروحي تقولي لها ان كل شيء اسمه نصيب. انا مش هينفع اكمل معاها. متاكد يا صلاح؟ يعني ده اخر كلام عندك؟ ايوه يا ماما متاكد، مش هقدر اكمل معاها. خلاص براحتك يا ابني، وربنا يرزقك بأحسن منه. لا حول ولا قوة إلا بالله. ليه كده بس يا أختي؟ ده صلاح غلبان وطيب، يعني هما فاكرين لما يعملوا كده هيكسبوا؟ قسما بالله أبدا، أهو طار من إيديهم. إياكي ما ترجعش تندم يا علا. صباح الخير يا انسه سماح. أهلا يا أستاذ صلاح، صباح الخير. إيه حضرتك محتاج ورق ولا ملفات ولا حاجة من عندي؟ بصراحه لا، انا كنت محتاج اتكلم معاك شويه. خير يا رب، في إيه؟ لا طبعا مش هينفع كلام هنا. انت عارفه ان ده مكان شغل. أيوة، يعني قصدك إيه يا أستاذ صلاح؟ قصدي يعني ممكن تشربي معايا كوبايه شاي في الكافيتيريا اللي جنب الشركه هنا. والله يا أستاذ صلاح أنا مش متعود أخرج مع حد خالص. معلش يا استاذه سماح، احنا في الاول وفي الاخر زمايل. وانا كنت عاوز اتكلم معاك في موضوع كده. طيب ماشي، بس اسمع مش هتأخر، هي نص ساعة بس لو سمحت. حاضر، من عينيا الاتنين. خير يا أستاذ صلاح. بقول لك يا سماح، انا هسألك سؤال ويا ريت ترد عليا بكل صراحة. وانا هحترم صراحتك جدا. اتفضل يا صلاح. هو انت مرتبطة؟ لا يا صلاح، أنا مش مرتبطة. بصراحة انا معجب بيك وكنت اتمنى ان انا اجي اقابل والدك عشان اطلب ايدك. والله أنت فاجئتني ومش عارفة أقول لك إيه. اسمع يا ستي، انا اولا كنت خاطب قبل كده، وما حصلش نصيب بيني وبين خطيبتي. وخطيبتي دي كانت بنت خالتي. وبعدين انت جيت الشغل كده من حوالي شهرين. وبصراحة بحس فيك الادب والاخلاق. ربنا يخليك، ألف شكر. فانت دلوقتي لو موافقة قوليلي وحددي لي ميعاد مع اهلك. خلاص ماشي، أنا هبلغ أهلي وهقول لك على الميعاد. تمام ان شاء الله، وانا مستني ردك. ما شاء الله عليك يا سماح يا بنتي، زي القمر. ربنا يخليك يا ماما. الله، كلمة ماما حلوة منك أوي. ها يا عمي، ما قلتليش رأيك ايه؟ اسمع يا صلاح يا ابني، سماح بنتي ديتي اغلى حاجة عندي في الدنيا. من ساعة ما امها توفت وانا وهي كل حياتي. اخواتها الكبار اتجوزهم وما عنديش غيرها دلوقتي. وانت يا ابني باين عليك ان انت ابن حلال. والست والدتك طيبة. ربنا يخليك يا حاج، ده انتوا اللي أحسن ناس والله. انا ما عنديش طلبات يا صلاح، وانا كل همي ان انت تتقي الله في بنتي. وتعاملها بما يرضي الله وتخلي بالك منها. سماح بنتي دي لا لفت ولا دارت ولا تعرف اي حاجة في الدنيا. فانا اكد لك ان هي هتمشي معاك يا ابني بما يرضي الله. وانت كمان تمشي معاها بما يرضي الله. كل ده جميل يا عمي. طب الاتفاق على العفش والحاج؟ بص يا حبيبي، انتوا اللي تختاروا وانتوا اللي تنقوا. شوف انت عليك ايه واحنا علينا ايه، واحنا من نفسنا هنجيب الحاجة اللي علينا. واللي في مقدورتك يا ابن حات، ومحدش هيحملك فوق طاقتك.
الحاجة بالمعقول حلوة. ربنا يخليك يا عمي، قد كده انت انسان محترم وطيب. اهم حاجة عندي يا صلاح، سمحت تحطها في جوه عينك من جوه. في عينيا والله يا عمي. يعني ايه يا ام صلاح الكلام اللي انت بتقوله لي ده؟ يعني ايه خطوبة صلاح؟ في ايه يا ام علا؟ ما انا قايله لك ان صلاح هيخطب. بس انا فكرتك بتهزري، فكرتك بتقولي كده عشان ترجعي العلا. اسمع يا اختي، كل شيء اسمه نصيب. وهو خطب واحدة زميلته في الشغل وربنا يتمم لهم على خير. وان شاء الله علا ربنا يرزقها بواحد احسن من صلاح يا اختي. لا الكلام ده ما ينفعناش، صلاح كان خاطب علا الاول. ما انا بقول لك كل شيء اسمه نصيب. وعامة انا حبيت اقول لك عشان ما تسمعيش من بره وتزعلي مني. مع السلامة يا حبيبتي. يا علا، يا علا. نعم يا ماما، بتنادي كده ليه؟ شفتي يا علا؟ شفتي يا علا اللي اسمه محمود عمل ايه؟ راح خطب واحدة تانية غيري. ايه اللي انت بتقوليه ده يا ماما؟ ازاي يتجرأ ويروح يخطب واحدة غيري؟ صلاح ده بتاعي انا، ملكي انا. ازاي يروح لواحدة تانية وتاخده؟ الموضوع ده ما يسكتش عليه يا علا، وانا ليا كلام تاني مع خالتك لما اروح لها هناك. لا يا ماما، وانا كمان لازم أنا اروح له واقول له ايه، خلاص نسيت كل الحب اللي ما بيننا كل السنين دي. بقولك ايه يا ماما، احنا إيه اللي معادنا؟ يلا قوم نروح لهم. ايوه صح، يلا بينا يا علا. في ايه يا سماح، مالك مش هتاكلي حاجه برضه؟ لا يا صلاح، مش معقول هتضيع مرتبك كله في الخروجات. انت لازم تحافظ على كل قرش عشان تقدر تكون نفسك. على فكره يا سماح، انت لما بتقولي لي الكلام ده بتزيدي في نظري قوي. اسمع يا صلاح، انت دلوقتي بقيت خطيبي، وانا زي ما بابا قالك لازم اتقي الله فيك. فما ينفعش كل شويه تعزمني بره. وادي احنا كده كده بنتقابل في الشغل وبتيجي عندنا كل اسبوع. يبقى انا احملك لا بقى فوق طاقتك. ربنا يخليكي ليا يا سماح. انا فعلا لو لفيت الدنيا كلها مش هلاقي زيك. انا بحبك قوي يا سماح. وانا كمان يا صلاح والله. انت بقيت اغلى حاجه عندي، وربنا يخليك ليا. يلا بقى يا سيدي نقوم نمشي عشان ورانا شغل كتير. كده برضه يا خالتي تقبلي ان صلاح يخطب حد غيري؟ انت عارفه ان انا وهو بنحب بعض قد ايه. ما منوش فايده الكلام دلوقتي يا علا. ربنا يرزقك يا حبيبتي باحسن مني. لا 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 يا اختي، ما كانش العشم فيكي ابدا. ما كانش العشم في ايه؟ انتوا اللي سايبينه وبعتين له حاجته وقلت له مش عاوزينك. صح ولا كلامي غلط؟ ايوه صح كلامك مظبوط، بس انا كنت بقول له كده عشان اشجعه، عشان يجيب الحاجه اللي عليه. اتفاق ايه والكلام ايه اللي انت بتقول عليه؟ انتوا كل شويه بتغيروا في الاتفاق وتحملي حاجات فوق طاقته، ولما لقيتوه مره واتنين وافق قلتوا لا خلاص تزيدوا فيها بقى. عامة يا اختي صلاح خطب وخطب بنت حلال ويتيمة، وانا عن نفسي راضي عنها. بقى هي كده؟ طيب اسكتي انت يا اختي، وانا لما يجي صلاح هتكلم معاه. مساء الخير. اهلا يا حبيبي، مساء النور. كده يا صلاح كده برضه ما كانش العشم تروح تخطب واحدة تانية غير علا. كل شيء اسمه نصيب يا خالتي، وربنا يرزقها بأحسن مني يا رب. بعد إذنكم. اجري يا بنت يا علا وراه، أثر عليه. ربنا يهدي. بقى كده برضه يا صلاح هان عليك حبنا. بقولك ايه يا علا، كل شيء اسمه نصيب، وانت اللي اخترت، انا الحمد لله ما افتريتش عليك. انت اللي قلت من الاول كل شيء اسمه نصيب، وروح لحالك وخد حاجتك. وانا عملت كده، ولا دلوقتي بقيت حلوه عشان رحت خطبت واحده غيرك؟ طب خلاص يا صلاح سيبها ونرجع لبعض. وانا اتعلمت والله وهعمل كل اللي انت تقول عليه. لا يا علا، انا ما ينفعش اظلم انسانه حبتني وحبتها وامنتني على نفسه. هي لو بتحبك صح يا صلاح هتسيبك تخطبني انا عشان انت بتحبني انا. واقول لك على حاجه كمان، انا مستعد اكلمها واعرفها كل حاجه، واعرفها قد ايه انا وانت كنا بنحب بعض وكنا مخطوبين وكنا قربنا نتجوز كمان. واكيد هي لو بتحبك هتقدر الكلام ده. لا يا علا مش هيحصل ان انت تكلمها ولا تقولي لها اي حاجه. يا صلاح انا هعرفها ان احنا قرايب، وعشان احنا قرايب انت بتحبني من زمان وانا كمان حبيتك بحكم ان احنا قرايب. يعني هي كده ملهاش ذنب في حاجه. بقول لك ايه يا علا، انا هشتري اللي اشترتني، وسماح ملهاش ذنب في اي حاجه من اللي انت بتقوليها دي. انا لما رحت اتقدمت لها انا رحت وانا ما كنتش خاطب، يعني ما جاتش عليك ولا حقك في حاجه. يعني ايه يا صلاح، افهم من كده الموضوع انتهى؟ ايوه يا علا، بالنسبه لي انتهى. لا يا صلاح ما انتهاش، وانا واثقه ومتاكده ان انت لسه بتحبني، ولو انت ما شفتش حل يا صلاح انا هشوف. براحتك يا علا، واللي عندك اعمل ايه. لا حول الله يا رب. اعمل ايه بس؟ يعني الوقت انا حليت لما رحت خطبت واحده تانية. انا مش عارف اعمل ايه، ارجع لدي ولا خليني مع دي؟ لو عملت كده هندم، ولو عملت كده هندم. انا هخليها على الله، واللي فيه الخير هيقدمه ربنا. وبعدين يا ماما اعمل ايه؟ انا مانيش هسكت. انا مانيش هخلي واحده تانية تيجي تاخد صلاح مني. يعني ايه يا علا، ناويه على ايه؟ انا هروح لها يا ماما. معقوله يا علا هتروح لها؟ اي يا ماما هروح لها، مش خالتي قالت ان هي زميلته في الشركه وهو قال لي ان هي اسمها سماح، يبقى انا هعرف اوصل لها، يعني هوصل لها.
سمحت يا استاذ، فين الانسه سماح؟ ايه يا فندم، اللي قاعد على المكتب هناك. طب متشكره قوي. انت الانسه سماح؟ ايوه يا فندم، انا تحت امرك. انا بنت خالة صلاح. ايه ده بجد؟ اهلا وسهلا، شرفتي. ربنا يخليكي. طب انت لو عايزه صلاح هو لسه ما جاش. لا انا جايلك انت. جايالي انا، خير يا رب، في ايه؟ اسمع يا سماح، احنا بنات زي بعض واكيد هتفهمين. اه طبعا. اكيد صلاح قالك ان هو كان خاطب بنت خالته، وبنت خالته اللي هو كان خاطبها تبقى انا. ايوه ايوه، اهلا وسهلا. اسمع يا سماح، انا طول عمري انا وصلاح متربيين مع بعض، وكنا مخطوبين والدنيا تمام. حصل خلاف بسيط جدا وسيبنا بعض فترة، بس انا كنت واثقة ان احنا نرجع لبعض، لان احنا بنحب بعض قوي من زمان. وطبعا احنا قرايب، وبحكم كده تقريبا احنا بنقابل بعض كل يوم. فانت لو بتعزي صلاح وخايفة على سعادته، يا ريت تسيبهولي، لان انا اللي استحقه، لان هو اللي كان بيحبني انا الاول. انا بصراحة اول مرة اسمع الكلام ده، وبصراحة مش عارفة ارد عليك اقولك ايه. ما انا قلتلك لو بتحبيه وبتعزيه المفروض تتمنى له السعادة، لان هو هيبقى سعيد معايا انا، عشان طول عمره بيحبني. احنا بنحب بعض من واحنا صغيرين. علا، ايوه يا صلاح. انت ايه اللي جابك هنا يا علا وواقفه مع سماح ليه؟ كان لازم سماح تعرف الحقيقة يا صلاح، وتعرف قد ايه ان احنا بنحب بعض. بقول لك ايه يا علا، انت كنت ماضي بالنسبه لي، وكل شيء اسمه نصيب. وسماح خطيبتي دلوقتي، وانا استحاله اسيبها، لان مش هلاقي زيها. وانت ليه بتحكم على الامور من بره يا صلاح؟ اذا كان هي ما قبلتش حاجة زي كده، واكيد حاسة بيها عشان هي بنتي زي. الكلام ده من الاخر ما يعنيش بحاجه يا علا، وبعد اذنك ده ما كان شغلنا، ما ينفعش الكلام ده يكون هنا، وانا ليا كلام تاني مع خالتي ومع امي. سماح، اوعي تزعل يا سماح. انا عمري ما كنت اتخيل ان انا ابني سعادتي على حساب ناس تانية. انت ما فهمتنيش كده يا صلاح. في ايه يعني يا سماح؟ ما في ناس كتير قوي بيبقوا مخطوبين وما بيحصلش نصيب. ايه المشكله؟ علا بنت خالتي وانا كنت بحبها، بس خلاص كل شيء اسمه نصيب، وطباعنا ماهيش راكبه على بعض. اللي حصل ده يا صلاح لازم افكر فيه 1000 مرة. يا سماح اسمعي كلام ولا كأنك سمعت حاجه. انا بحبك. وللاسف انا كمان بحبك يا صلاح، بس انا خايفة لا اكون ضحية ولا ايه. استاذ صلاح، المدير عاوزك. حاضر، انا رايح له على طول. فكري يا سماح، واوعي تخسريني زي ما هي خسرتني. انا استحالة اكون محطوطة في الموقف ده، ولا اقبل على نفسي كده. انا عايزة رأيكم، انا مش عارفة انا بصراحة اعمل ايه. انا خايفة لا اكون ضحية لصلاح، وبعدين انا ما اقدرش اخلي ابويا يجوزني بمشاكل. وليه انا لما اتجوز بطريقة فيها مشاكل كل دي؟ انا ايه اللي ضمني ان بعد كده ايه اللي هيحصل لي؟ او هي تعمل فيا ايه؟ او ممكن تخرب عليا بيتي، وهكون متجوزة ساعتها والله اعلم اكون مخلفة ولا لا، وفجأة الاقي نفسي بيتي مخروب بسببها. لو سمحتم يا احلى متابعين قولوا لي اعمل ايه.